بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو رقم 2 في سلسلة الهندسة الفضائية بعنوان تطبيقات الجداء السلمي في الفضاء. بالنسبة للمحاور التي نشوفها في الفيديو هذا: تعامد مستقيمين في الفضاء، مستوى معرف بنقطة ومتجهة منضمية عليه، تعامد مستويين في الفضاء، ومسافة نقطة عن المستوى. أول فقرة بعنوان تعامد مستقيمين في الفضاء. خاصية: دونك ليكون دلتا ان مستقيم موجه بالمتجه U1 ودلتا 2 مستقيم موجه بالمتجه U2. لدينا إذا كان هناك مستقيما متعامدان كما كتلاحظوا في هذا الشكل هذا، باش يكونوا مستقيمان دلتا 1 ودلتا 2 متعامدان، راه بالضرورة يكونوا المتجهتين موجهتين لهما تاهما خصهم يكونوا متعامدان. وكما شفنا في الجزء الأول، باش يكون هنا متجهتان متعامدتان، فهذا يكافئ أن السلمي ديالهم غادي يكون كيساوي الصفر. مثال: نعتبر المستقيم دلتا الموجه بالمتجه U ذات الإحداثيات 1 0 2، والمستقيم دي موجه بالمتجه V ذات الإحداثيات -1 3 1 على 2. السؤال أو المطلوب منا هو لندرس تعامد المستقيمين دي ودلتا، بمعنى نشوف واش هاد المستقيمين غيكونوا متعامدين أو لا. في الحالة هذه خص ضروري نحسب السلمي ديال المتجهتين موجهتين لهاد المستقيمين، بمعنى أول حاجة غادي نحسب المتجه U سلمي المتجه V. دونك كل مستقيم كناخد ليه المتجه الموجه ديالو وكندير لها السلمي ديالهم. دونك هنا تعطينا متجه U إحداثيات ديالها 1 0 2، سلمي متجه V ذات الإحداثيات -1 3 1 على 2 حسب الصيغة التحديدية اللي شفنا في الجزء الأول. إذا رجعتو للجزء الأول غتلقاو الصيغة التحديدية: الأفصول في الأفصول بمعنى -1 زائد الأرتوب في الأرتوب بمعنى هي 0 زائد الأنسوب الأول مع الأنسوب الثاني. دونك الضرب ديالهم هو 2 في 1 على 2 اللي هي 1 -1 زائد 1 غتعطينا في الأخير غتعطينا 0. دونك بما أن السلمي ديال المتجهتين موجهتين لكلا المستقيمين يساوي 0، دونك لقينا هذه، إذن فهذا سيكافئ أن هاد المستقيمان متعامدان. إذن هاد المستقيمين دلتا والدي غيكونوا مالهم متعامدان. تمرين تطبيقي: نعتبر المستقيم دي ان موجه بهذا المتجه U1 الإحداثيات معطية عندنا، و دي 2 هو مستقيم معرف بتمثيل البارامتر التالي. السؤال: بين أن دي ان متعامد مع دي 2. دونك أنا خصنا المتجه الموجه لكلا المستقيمين. دي ان كنعرفو المتجه الموجه ديالو هي U1، ولكن دي 2 ما معطيش لينا مباشرة المتجه الموجه ديالو، ولكن عندنا تمثيل بارامتري. ها هو التمثيل البارامتري كما شفنا في الجزء الأول. التمثيل البارامتري راه كنخرجو منه المتجه الموجه. داكور. دونك إلا غادي نجاوبوه لهنا نجيو نكتبو. دونك غنكتب هنا الجواب ديال هاد التمرين التطبيقي. دونك المتجه، دونك لدينا U1 ذات الإحداثيات، نشوفوها نكتبهم هما كاينين في الفوق. دونك U1 ذات الإحداثيات 4 1 ناقص 3 4 1 ناقص 3 متجهة موجهة ل دي ان مستقيم دي ان. مزيان. و انطلاقا من تمثيل البارامتري للمستقيم دي 2 لدينا U2 ذات الإحداثيات. نخرجو دوك الإحداثيات. دونك هاد U2 هاد المتجه تكون مالها موجهة لمستقيم دي 2. يعني نرجعو دابا للتمثيل البارامتري. هو التمثيل البارامتري. قلنا الإحداثيات ديال المتجه الموجه هما اللي كيكونوا مضروبين في البارامتر. دابا هنا ما عنديش تي، بمعنى راه كاين عندي نورمالمون زائد 0 في تي، بمعنى الأفصول ديال المتجه الموجه ديال المستقيم دي 2 هي 0. البارامتر الثاني بالنسبة لإيكغيك أنا مضروب في 6، وبالتالي هنا يكون مرتوب هو 6. الأنسوب أنا البارامتر هنا مضروب في 2، وبالتالي هنا يكون عندي هو 2.
صافي. حنا دابا كنعرفو المتجه الموجه لكلا المستقيم لكل مستقيم يو ان ديال دي ان يو جوج ديال دي جوج. صافي كنرجعو بحال المثال السابق. اذا كنحسبو السلمي ديال هاد المتجهتين. دونك يو ان متجه يو ان سلمي المتجه يو دو يساوي دونك 4 1 ناقص 3 سلمي المتجه يو جوج 0 6 جوج حسب التحديدية ديال الجداء السلمي. دونك غتعطينا 4 ضرب 0 هي 0 زائد 1 ضرب 6 هو 6 زائد ناقص 3 في 2 هي ناقص 6. 6 ناقص 6 غتعطينا في الأخير غتعطينا 0. بما أن هاد الجداء السلمي كيعطينا 0 كاستنتاج في الأخير غنقولو وبالتالي المستقيمان دي ان و دي جوج منهم متعامدان. هنا صافي جاوبنا. دونك الفقرة الثانية بعنوان مستوى محدد بنقطة ومتجهة منضمية عليه. هاد المتجهة منضمية هي مفهوم جديد غادي نديرو التعريف ديالو هنا. كل متجه ان غير منهدمة واتجاهها عمودي على المستوى. بمعنى خص ضروري يكون الاتجاه ديال ديك المتجهة يكون عمودي على المستوى. في هاد الحالة هاد المتجهة كنسميوها متجهة منضمية على المستوى مستوى بي. دونك ضروري يكون الاتجاه عمودي على المستوى. اذا ما كانش عمودي راه ما كتبقاش هذيك متجهة منضمية. كما كنلاحظوا في الشكل هنا هو مستوى بي هو داك الاتجاه ديال هاد المتجه ان. افترضوا مثلا هاد الاتجاه عمودي على هذا المستوى عمودي على هذا المستوى بي. اذا هاد المتجه ان غنسميوها متجهة منضمية على المستوى بي. نمر الان الى الخاصية. إذا كانت بمستوى معادلته تكتب على الشكل AX زائد BY زائد CZ زائد D تساوي 0 فإن المتجهة ذات الإحداثيات N ذات الإحداثيات A B C هي متجهة منضمية عليه. بمعنى بمعرفة معادلة مستوى رانا نقدروا نخرجوا منها إحداثيات ديال المتجهة المنضمية عليه. مثال نعتبر المستويين P و Q معرفين بمعادلتيهما التاليتين هما. لدينا المتجه N1 هي متجهة منضمية على المستوى P. إذا نطلب منا هو نلقاو الإحداثيات ديال هاد المتجهة N1 بما أنها منضمية على P و P كنعرف المعادلة الديكارتية ديالو. دونك راه يجيني ساهل نلقى الإحداثيات. يلاه الإحداثيات A شتيها A هو داك المعامل اللي عند X. دونك هنا غنديرو هنا 2 B هو ناقص 3 سي هو 1 لأن الزد هي 1 في الزد. دونك أنا نكتب 1. المتجه N2 هي متجهة منضمية على المستوى Q. بما أن Q كنعرفو المعادلة ديال هذا المستوى إذا غنخرجو منه الإحداثيات ديال هذا المتجه N2. يلا شكون هو المعامل اللي مع X هو 1. هنا في شحال ضربنا Y ناقص 3 الزد ما كاينش بمعنى اننا ضربنا الزد في 0 بمعنى المعامل ديال الزد سي اللي هو السي منعدم بمعنى نديرو هنا 0. الان غادي نمروا الى كيفيه تحديد معادله مستوى بشرط ان هذا المستوى خصو يكون معرف بشرطين. يعني خص يكونوا كنعرفوا نقطه يمر منها هذاك المستوى ومتجهه منضميه عليه. دونك في هذه الحاله غادي نعطي مثال وغادي نشوفوا الطريقه ديال الجواب بتوظيف طريقتين ممكنتين. دونك الطريقه الاولى دونك الا كنا حنا الهدف ديالنا هو نلقاو المعادله ديال المستوى. يعني بحال هذا الشكل هذا شتي خصنا نلقاو اكس زائد بي اي زائد سي زد زائد دي تساوي 0. دونك هذا هو الشكل العام ديال معادله مستوى. ديما هاد ا و بي و سي ديما كيمثلوا الاحداثيات ديال المتجهه المنضميه. بما اننا كنعرفوا هنا المتجهه المنضميه اللي هي 3 ناقص 1 وبالتالي كنكونوا بحال لقينا هاد ا اكس زائد بي اي زائد سي زد كنلقاوه وكيبقى لي غير هاد دي هذا اللي هو مجهول. وكنمر الى المعطى الثاني باش نلقى القيمه ديالو. دونك نشوفوا الطريقه ديال الجواب هنا. دونك لدينا المتجه ان متجهه منضميه على المستوى بي. اذا معادله المستوى ستكتب على الشكل الاتي. بلاص ما ندير ا اكس غادي ندير هنا الافصول ديال المتجهه المنضميه اللي هو 3. دونك غندير 3 اكس زائد الارتوب ديالها اللي هو ناقص 1 في y بمعنى ناقص y زائد 1 في الزد بمعنى زائد الزد
زائد داك دي اللي قلنا يساوي 0. دابا دي باقي مجهول. دابا حتى هنا راه مزيان، غير هو باش نكمل المعادله الديكارتيه خص ضروري نلقى القيمه ديال هذا المجهول اللي هو دي. وديما هاد دي هذا كندوز للمعطى الاخر. دابا وظفنا المعطى ديال المعادله ديال المتجهه المنظميه، بقى لي نوظف المعطى ديال النقطه التي يمر منها المستوى. الوغ هنا الطريقه هي بسيطه. دونك لنحدد الدي. دونك لدينا النقطه ا تنتمي الى المستوى بي، اذا الاحداثيه ديال ديك النقطه ا ستحقق ديك المعادله السابقه. دونك المعادله السابقه هي، نعاود نشوفها باش تبان لكم. ها هي المعادله السابقه. لقينا 3 اكس ناقص y زائد زد زائد دي تساوي 0. بمعنى انا اش غندير؟ بلاص اكس و y و زد غادي نعوضهم بالاحداثيه ديال ا. ها هي راه درتها انا بشويه باش تبان لكم. شتي اكس ا y ا زد ا. من بعد كنعوض اكس ا بالقيمه ديالها 1، y ا هو 0 و زد ا هو 2، وكنحسب كنلقى معادله بسيطه. مجهول ديالها هو دي اللي هو ناقص 5. وكنعاود نرجع لهذا الشكل هذا الاولاني وكنعوض الدي بالقيمه ديالها اللي هي ناقص 5. دونك هذه طريقه بسيطه. الطريقه الاخرى، الطريقه الثانيه اللي غنجيبوها هنا، لتكون ام ذات الاحداثيات اكس y زد نقطه من الفضاء، لدينا ام تنتمي الى المستوى بي اذا وفقط اذا كان. دونك غادي نشوفوا هنا نشرحوها بشويه. غنرجع لذاك الشكل السابق، نرجعوا لهذا الشكل هذا اللي عندي هنا. المستوى بي هو عباره عن مجموعه من النقط، هو بزاف ديال النقط من الفضاء كتحقق بهذه الشروط. نشوفوا هذا الشرط اللي عندنا هنا. مثلا اذا كانت هاد ام هي نقطه من المستوى، دونك راه بالضروره هاد المتجهه ا ام غتكون مالها؟ غتكون متجهه متعامده مع ديك المتجهه المنظميه على المستوى. مسألة باينه هنا. دونك هاد المتجهه ا ام راه بالضروره غتكون متجهه متعامده مع هاد المتجهه المنظميه. نسميها مثلا هادي ام 1. بتقولي مثلا ناخذ شي نقطه اخرى من المستوى نسميها ام 2. نفس الشيء غنلقى ديما ان هاد المتجهه ا ام 2 دائما متعامده مع المتجهه المنظميه ان. خلينا هنا مثلا ام 3. المتجهه ا ام 3 راه متعامده كذلك مع المتجهه المنظميه ان. بمعنى اي متجهه كاينه في هذا المستوى، راه كتكون ديما هاد المتجهه المنظميه متعامده عليها. دونك هذه هي الفكره اللي هنا. وبالتالي المستوى عباره عن مجموعه من النقط ام تحقق الشرط الاتي. شكون هو الشرط اللي كيتحقق هنا؟ هو ان ام فما حطينا ديك ام، عطيناها هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، بمعنى ديما داك المتجهه ا ام كتكون متعامده مع المتجهه ان. كنجي هنا دونك ام تنتمي للمستوى بي، يعني ان المتجهه ا ام غتكون قلنا اش؟ المتجهه ا ام غتكون متعامده مع المتجهه المنظميه اللي هي ان. غير انا هنا غنعبر عليها مباشره بالجداء السلمي، بمعنى السلمي ديال هاد المتجهتين غادي يكون منهدم. دونك هذه هي الانطلاقه. دابا هذه راه مهمه، هذه مهمه. عطيتي هذه بطريقه صحيحه راه الكماله التكافؤات المتتاليه يكون عندك صحيح. دونك سيكافي سلمي متجه ان، نعطي الاحداثيات ديالها تساوي 0. بالنسبه للاحداثيات ديال المتجه ان هما معطيات كاينين هنا. هاهي المتجه ان 3 ناقص 1 غنحطها بطريقه مباشره. 3 ناقص 1. بقى لي ندير الاحداثيات ديال المتجهه ا ام. اش كنعرفوا على الاحداثيات ديال ام؟ ما تنساش راه ام ديما كنعتبروها هي نقطه من الفضاء، احداثيتها اكس y زد، بمعنى الاحداثيات ديال ا ام ديما غادي يبداو باكس ناقص y ناقص زد ناقص. وهنا غادي ندير الاحداثيات ديال النقطه، لان كندير الاحداثيات ديال المتجهه ا ام، بمعنى اكس ناقص اكس ا، y ناقص y ا، زد ناقص زد ا. الا بلا ما تكتب لي هنا اكس ا y ا زد ا، عوضهم مباشره بالقيم ديالهم. بالنسبه للاحداثيات ديال ا هما 1 0 2. وبالتالي نجي نكتب هنا ناقص 1 ناقص 0 ناقص 2 تكافي. دونك هذا راه الجداء السلمي ديال المتجهتين. كنعرفوا الاحداثيات ديال كل متجه، بمعنى غادي نطبقوا الصيغه التحليليه ديال الجداء السلمي. يلا الافصول الاول هو اكس ناقص 1 عامل
الأفصول الثاني يعني 3، بما أن نكتب هنا 3 عامل إكس ناقص 1 زائد الصيغة التحديدية راه باينة، الأفصول في الأفصول زائد الأرتوب في الأرتوب. إكغيك ناقص 0 هي إكغيك غنضربوها في ناقص 1، بمعنى غنكتبها في الأول بشوية بحال هكا ناقص 1 زائد زد ناقص 2 غنضربوها في 1 تساوي في الأخير تساوي 0. إلا نبسطو هاد الشي تكافي غادي ننشرو 3 في إكس 3 إكس ناقص 3 في 1 ناقص 3، إكغيك في ناقص 1 هي ناقص إكغيك زائد زد ناقص 2 إلا ضربناها في 1 تعطينا نفسها، بمعنى نديرو زائد زد ناقص 2. هادشي دائما يساوي 0 يكافئ في الأخير 3 إكس ناقص إكغيك زائد زد ناقص 3 ناقص 2 هي ناقص 5 تساوي 0. وبالتالي هذه هي المعادلة الديكارتية للمستوى بي. نقدروا نقارنوها مع النتيجة ديال المعادلة السابقة بالطريقة الأولى، وكا هي الطريقة الأولى عطاتنا هذه المعادلة الديكارتية، دونك إلا قارنتو غنلقاو نفس الجواب في كلا الطريقتين معا. دونك أنا شوف ديما الطريقة اللي مناسبك تستعملها راه كيبقى دائما الجواب صحيح. الفقرة الثالثة بعنوان تعامد مستويين في الفضاء. دونك نعطى بالمستويين بي و كيو من الفضاء، ولتكن المتجه ان بي متجه منضمية على بي، والمتجه ان كيو منضمية على مستوى كيو. دونك المستويين بي و كيو متعامدان إذا فقط إذا كان هذا الجداء السلمي منعدم، بمعنى المتجهتين متعامدتان. تكون المتجهة المنضمية على كل مستوى خصهم بالدور ديالهم يكونوا متعامدين. كما شفنا بالنسبة للمستقيم، مستقيمين كيكونوا متعامدين إذا كانوا المتجهتين موجهتين لهما كيكونوا متعامدين. نفس الشيء بالنسبة للمستويين، مستويين متعامدان إذا كانت المتجهتين منضميتان عليهما كيكونوا هما بالدور ديالهم متعامدتان. وهنا كنعبروا دائما على التعامد بالجداء السلمي متعامدتان، بمعنى السلمي ديالهم خص دائما يكون منعدم. مثال لندرس تعامد المستويين التاليين بي و كيو. دونك اول حاجه قلنا باش ندرسوا التعامد خصنا نخرجوا المتجهات المنضميه. دونك لدينا المتجه نسميها ان بي، نعطي الاحداثيات ديالها، نسميها متجهه منضميه على المستوى بي. انطلاقا من المعادله الديكارتيه. يلا بالنسبه للمعامل ديال اكس هنا هو 1، إكغيك ما كاينش بمعنى المعامل ديالو صفر، زد مضروب في ناقص 3 بمعنى المنسوب ديالها يكون هو ناقص 3، و متجه ان كيو الاحداثيات ديالها نخرجوا عاوتاني من المعادله الديكارتيه ديال كيو. اكس ما كاينش بمعنى الفصول ديالها هي صفر، إكغيك ضربناها في 2 بمعنى الرتوب ديالها هي 2، زد ضربناها في 1 بمعنى المنسوب ديال المتجه المنضمي هو 1. دونك نسميها حتى هي هي متجهة منضمية على مستوى كيو. الآن دابا كنعرفو المتجهة المنضمية على كل مستوى، اش بقى ليا نحسب هاد السلمي ديالهم ونشوف. عافاكم راه كاينين جوج حالات، راه ماشي ديما كنلقاو زيرو. إلا لقينا هاد السلمي منعدم كنقولو سيكافئ أن هاد المستويين متعامدان. لقينا هاد السلمي يخالف صفر بمعنى النفي ديال هادي يخالف صفر، غنقول ليه فهذا يكافئ أن هاد المستويين ليس متعامدان. فهمتيني؟ دونك هنا معليش يكونوا متعامدين. دونك نشوفو حنا شنو غنلقاو. إذا نحسبو دابا السلمي، دونك نديرها باللون أحمر باش يبان لكم كتر. دونك ان بي متجه ان بي سلمي متجه ان كيو يساوي ليا حسب الصيغة التحليلية نديرها مباشرة 1 في 0 زائد 0 في 2 زائد ناقص 3 في 1. دونك إلا حسبنا هادشي هذا غادي يعطينا 0، هذا غادي يعطينا 0، غيبقى لينا ناقص 3 في 1، يعني في الأخير غنلقاو ناقص 3 بمعنى هاد السلمي
حسبنا هاد السلمي، يعني الجداء السلمي ديال هاد المتجهتين المنظميتين لقينا يخالف صفر. اذا شنو هو الاستنتاج؟ وبالتالي المستويان P و Q غير متعامدان. شنو خصنا نعرفو؟ دونك المستويين غير متعامدان لان داك السلمي يخالف صفر، لان من نشرحو هنا لان هاد السلمي هذا يخالف صفر. نمر الان الى الفقره المواليه، دونك اخر فقره في هذا الجزء هذا اللي هو تطبيقات الجداء السلمي. دونك اخر فقره رقم 4 بعنوان مسافه نقطه عن المستوى، اللي هي فقره مهمه غادي نحتاجوها مازال في الفقرات المقبله ديال الدرس ان شاء الله. دونك نعتبر النقطه ا ذات الاحداثيات اكس ا y ا زد ا، والمستقيم بي معرف ب المعادله الديكارتيه على الشكل الاتي: مسافه النقطه ا عن المستوى بي. دونك كتعريف مسافه النقطه ا عن المستوى بي هي مسافة النقطة أ عن مسقطها العمودي على بي. يعني إن فوا كنقولو مسافة النقطة أ عن بي، راه ما هي إلا المسافة ديال أ على مسقط العمودي ديالها على بي، ونرمز لها ب دي أ بي، يعني لا ديستونس ما بين أ النقطة أ عن المستوى بي. إلا شفنا الشكل هنا راه يبان لينا مزيان، ها هو المستوى بي، ها هي نقطة أ من الفضاء، ها هي نقطة أ. دونك إلا بغينا المسافة أ عن المستوى بي ما هي إلى المسافة أش، إلا اعتبرنا أش هنا هي المسقط العمودي ديال أ على المستوى بي، وبالتالي هاد المسافة أش هي اللي كنرمزو لها بديك دي أ بي. مزيان. دونك هذا الترميز فقط، شي حاجة اللي هي زعما مثلا لقينا دي مثلا بي كيو، هادي دابا اش كتمثل؟ هادي كتسمى مسافة النقطة بي عن المستوى، أنا سميتو مستوى كيو. الكمالة. دونك هذا تعريف ديال مسافة نقطة عن مستوى بي، وشفنا الترميز ديالها. بقى دابا كيفاش كنحسبو هاديك المسافة هي دابا الخاصية ديالها كيفاش كنحسبوها. دونك لحساب المسافة أ عن المستوى بي ضروري خصنا نعرفو هاد جوج ديال المعطيات، يعني نعرفو الإحداثيات ديال هاد النقطة أ ونعرفوا المعادله ديال مستوى بي، وبالتالي كنديروا هذه القاعده هذه على الشكل الاتي. دونك كنديروا القيمه المطلقه هاد اكس و ايكغيك و زد كنعوضوهم بالاحداثيات ديال ا، ها هي راه بسيطه، ا اكس ا زائد بي ايكغيك زائد سي زد ا زائد دي، وكنقسم على الجذر المربع ديال من ا او كاري زائد بي او كاري زائد سي او كاري. بسيطه، قاعده ما فيهاش اشكال. نديروا واحد المثال باش نختموا به الفيديو. شوفوا مثلا إذا عندنا النقطة أ ذات الإحداثيات، دونك النقطة أ ذات الإحداثيات 1 0 ناقص 2، وناخدو على سبيل المثال المستوى بي، المعادلة الديكارتية ديالو هي إكس ناقص إيكغيك زائد 3 زد زائد 1 تساوي 0. دونك هادو جوج ديال المعطيات، نقطة ومستوى بي. مطلوب لنحسب مسافة النقطة أ عن المستوى بي. لنحسب مسافة النقطة أ عن المستوى بي. اش نديرو هنا دابا؟ هنا ما بغاو حساب المسافة صافي مباشرة غادي نستعمل الخاصية. دونك مسافة النقطة أ عن المستوى بي، الرمز ديالها قلنا هو دي صغيرة، لا ديستونس ما بين النقطة أ يعني المستوى بي. صافي كنسد هاد الأقواس تساوي، كندير القاعدة ديالي هادي، قلنا في التحت كاين عندي جذر مربع، وفي الفوق كاين عندي قيمة مطلقة. مزيان. القيمة المطلقة اش كنديرو في الداخل ديالها؟ كنديرو داك التعبير اللي عندي في المعادلة ديال المستوى، غير هو بلاص اكس و ايكغيك و زد كنعوضهم بالاحداثيات ديال ا. بمعنى غنلقى بلاص اكس غندير اكس ا ناقص ايكغيك ا زائد 3 زد ا صافي زائد 1.
لتحت كنديرو الجذر ديال من ديال ا او كاري زائد بي او كاري زائد سي او كاري. شكون هما ا و بي و سي؟ هما اللي كيكونوا مع دوك المعاملات ديال اكس و ايكغيك و زد. بمعنى هنا ا هو واحد، بمعنى ندير هنا واحد او كاري، زائد بي هنا هو ناقص واحد، يعني ندير ليه او كاري، سي هنا هو 3، بمعنى ندير 3 او كاري. كنكمل القيمه المطلقه اكس ا غادي نعوضها بالقيمه ديالها هي واحد ناقص ايكغيك ا هي 0 زائد 3 زد ا بمعنى 3 في ناقص جوج زائد واحد. الكل على جذر مربع واحد زائد واحد هي جوج زائد 9. دونك جوج زائد 9 تعطينا في الأخير هي 11. صافي كنبقى غادي كنكمل الحساب ديالي. تساوي واحد زائد واحد هي جوج نقص منها هاد 6 هادي، يعني جوج ناقص 6. دونك هي القيمة المطلقة ديال ناقص 4 على جذر مربع 11 تساوي 4 على جذر 11. صافي دونك هادي هي القيمة ديال هاديك المسافة ديال النقطة أ، يعني المستوى بي زيد بالصرا ديال 4 جذر 11 على 11.